أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل حال إن شاء الله وانتم تشوفوا هاد الفيديو. جيتكم بنوفل فيديو اللي راح نكملوا بها إن شاء الله لا troisième partie de cours de la fécondation. إن شاء الله تكون la dernière partie. Bon, جيتكم يعني باسكو لقيت دي كومونتير على لوسون. مالوغوزمون راني ندير لي فيديو في الليل على بها نهضر بالعقل سي لو ماكس كيفاش يعني نهضر فور باش نلحق لكم صوتي ونهضر بالعقل باش ما نولش الدار. ايوا راني نهضر بالعقل باسكو راني ندير لي فيديو تاعي في الليل. جو فريمون يعني جو ميكسكوز على هاد اذا كاين اللي ماهوش يسمعوني ولا ما بايش ما قادريش في يعني مون ايفور باش يقدر يكون لو سون كلير. هذا واش كنت حابه نقول لكم. نبداو على بركه الله في لابارتي تاعنا. كما لحقنا لا ديرنيير بارتي قلنا لا ديرنيير فوا باردون لحقنا في لو بوين الاخر اللي قلنا باللي سي بون كملنا لي زيتاب دو لا فيكونداسيون لحقنا لي كونسيكونس دو لا فيكونداسيون. هنا كاين ان بوين حبيت نقول نسقسيكم فيه دوك ماشي دوك هي نورمالمون هي ما باش اذا قالوه لكم انا اللي حابه نسقسيكم اسكو قالوا لكم جاوبوني سيل فو بلي في لي كومونتير. احنا حنايا لاني باسي كي كنا نقراو كي لحقنا لهاد لا بارتي تاع لو كور بدينا نقراو على لي كونسيكونس دو لا فيكونداسيون. اول حاجه قالت لنا لو بروف لا بروف قالت لنا بلي هذا ما يقولوا لهم هادوما لي كونسيكونس ما يقولولهمش لي كونسيكونس دو لا فيكونداسيون باسكو جوسكا ميتنون مازال ما صراش لا فيكونداسيون. وي صح باسكو جوسكا ميتنون مازال ما صراش لو فيزيون تاع لي نوايو دو غاميت. اي بون مازال ما لحقناش لا فيكونداسيون. اي بون ما نقدرش نقولوا على هاد لي كونسيكونس كي كونسيكونس دو لا فيكونداسيون باسكو لي كونسيكونس هما النتائج. اي بون لازم يجوا مور لا فيكونداسيون. ما نقدرش يعني نقول على هاد لي كونسيكونس de la fécondation. Et ben la prof واش سماتهم لنا قالت لنا sont les conséquences de la pénétration de spermatozoïdes. معناتها هنا هادوما لي كونسيكونس يجوا نتائج تاع دخول السبرماتوزويد دخول النطفه. يعني لو تيتر تبدل ما نقولوش كونسيكونس دو لا فيكونداسيون نقولوا لهم لي كونسيكونس دو لا pénétration de spermatozoïdes. D'accord. قولوا لي s'il vous plaît اسكو قالوا لكم لي بروف هكا ولا لا. اي ميرسي. دوكا واش قلنا بلي في هاد لي كونسيكونس دو لا بينيتراسيون دو سبرماتوزويد كاينه ثلاثه. اكتيفاسيون دو لوف اللي فيها بلوكاج دو لا بوليسبيرمي بريكورس اي تارديف وفيها لا رياكسيون باردون كورتيكال جيت نقولها كروزومي المهم رياكسيون كورتيكال ومن بعد achèvement de la méiose on fait mixi كاريوغامي. هادو جايين كامل في لاكتيفاسيون دو لوف. كي تاكتيفا لوف يصرا تكون كاينه فيها بلوكاج دو لا بوليسبيرمي. هذا دو تيب تاع لا بلوكاج دو بوليسبيرمي. وعندنا لاشوفمون يصرا لاشوفمون دو لا ميوز لا يصرا تاني باردون لانفيميكسي وتصرا لا كاريوغامي. La deuxième conséquence, les remaniements structureux. Troisième, c'est les changements métaboliques. هادو هما les trois conséquences اللي راح نهضروا عليهم تاع لا فيكونداسيون تاع باردون هاني استغلط ماشي تاع لا فيكونداسيون. زيد نعاود ناكد لكم سي les conséquences de la pénétration de spermatozoïdes. Une remarque اللي لازم نشدوها que chez tous les vertébrés il y a un blocage de la polyspermie sauf les oiseaux. معناتها هذه لا بوليسبيرمي ما تصراش غير عند لي زوازو. داكوغ هاد لا رومارك شدوها ومن بعد راح نفهموا شنو هي لا بوليسبيرمي. La première conséquence de la pénétration de spermatozoïdes هي l'activation de l'œuf. في l'activation de l'œuf قلنا كاين 3 étapes. Première étape هي blocage de la polyspermie. La polyspermie جايه ديجا اصلا كلمه تقسم على زوج بولي سبيرمي. سبيرمي جايه من سبرماتوزويد بولي معناتها تعدد لي سبرماتوزويد صح. هادو الاولى اللي حابين تفهموها اللي حبيتكم تفهموها باسكو خلاص دو فات انك تفهموا تعدد بوليسبيرمي معناتها تعدد لي سبرماتوزويد. حنا قلنا بلوكاج دو لا بوليسبيرمي معناتها بلوكاج عندك شغل توقيف تاع لا بوليسبيرمي معناتها تعدد لي سبرماتوزويد. داكور. عندنا لا بيكور
spermatique, la piqûre spermatique, la pénétration du spermatozoïde, active l'ovocyte 2. L'ovocyte 2. Le fait de le spermatozoïde, l'ovocyte 2 est actif. La première conséquence est un blocage rapide. La conséquence est un blocage rapide. Le blocage rapide, il y a un blocage précoce. Il y a précoce ou rapide. Correspond à une dépolarisation membranaire par une entrée de ANA. هذا البلوكاج كيفاش يصرى بزوال الاستقطاب تاع لا ممبران بلازميك. معناتها لهنا لا ممبران بلازميك مستقطبه بولاريزي مستقطبه، معناتها الان ا بلس برا، معناتها برا كاينه بلس، الكا بلس لداخل، معناتها لداخل كاينه موا، ميليو انتيريور فيه الكا بلس، ميليو اكستيريور فيه الانا بلس. لو فات انو تصرى لا بيكور سبرماتيك، la pénétration de spermatozoïdes, la rentrée de spermatozoïdes, il sera une entrée de NA+, vers l'intérieur de l'ovocyte, ou la sortie de K+. Ça sera une dépolarisation de la membrane plasmique. La membrane plasmique de l'ovule, de l'ovocyte, ترجع dépolarisée. غير مستقطبة. هذا واش يخلي que les autres spermatozoïdes ما يقدروش يدخلوا في لا ممبران بلازميك تاع لوفوسيت. مي هاد لو بلوكاج غابيد، معناتها ما يشدش بزاف، معناتها يصرى غير في لا بيكور تاع السبرماتيك، معناتها غير في لا رونتري تاع السبرماتوزويد. حنا نسحقوا ان اوتر بلوكاج. لو دوزيام بلوكاج هو لو بلوكاج تارديف او بيان يعطولو لو بلوكاج لون. هاد لو بلوكاج هو ديفينيتيف دو لا بوليسبيرمي، يعيطوا له بلوكاج تارديف اي ديفينيتيف دو لا بوليسبيرمي. معناتها هو اللي ما حاش يزيد يخلي حتى نوتر سبرماتوزويد يدخل لا ممبران، اللي يدخل لوفوسيت. كيفاش يدير؟ يصرى فيه اون رياكسيون كورتيكال، يعيطوا لها كورتيكال. علاه؟ باسكو لي غرانول كورتيكو يبداو يطرحوا المحتوى تاعهم في لا زون ماشي في لا زون، في الفيد اللي كاين بينهم وما بين لا ممبران فيتيلا. نروحوا بالعقل، قلنا بلي هذا لو بلوكاج تارديف هو لو بلوكاج ديفينيتيف دو لا بوليسبيرمي. باسكو علاش لو بلوكاج رابيد ولا بريكوس ما يكفيش باش نديرو بلوكاج يعني كامل، ولا زعما باش نوقفوا لا بوليسبيرمي. باش نوقفوها نديرو ان اوتر بلو، يصرى اون رياكسيون كورتيكال يعيطوا لها بلوكاج تارديف، معناتها ديفينيتيف تاع لا بوليسبيرمي. فهاد لا رياكسيون كورتيكال واش يصرى اون ليبيراسيون par exocytose, هاي libération par exocytose de contenu de des granules corticaux. هاي les granules corticaux parce que حنا قرينا في les types des œufs، قرينا بلي في les types des œufs قلنا بلي كاينين عندهم les granules corticaux. هادوك les granules corticaux جايين في le cortex، معناتها جايين في la périphérie. تصرى une libération معناتها par exocytose. هاد لي غرانول يطرحوا واش المحتوى تاعهم في لو فيد اللي كاين بينهم ما بين لا ممبران فيتيلا. واش يطرحوا 3 تيب تاع لي كونستيتيون. يطرحوا لي زنزيم، يطرحوا لي جي ا جي، ويطرحوا لي بروتيين دو ستركتور. داكور. لي زنزيم واش يديروا ils détruisent هاد لي زنزيم détruisent les liaisons اللي كاينين، les liaisons intermembranaires. باش راني نسي نشرح لكم يعني قد ما نقدر. يروحوا يدمروا ولا يخسروا لي ليزون اللي كاينين ما بين لا ممبران بلازميك و لا ممبران فيتيلا. هاي اللي كيكسروهم هنا باش وعلاش تنفصل لا زون بيلوسيت كيما هنا. هاي اللي صارت لا فيكونداسيون بدات تنفصل، لا زون بيلوسيت تنفصل على لا ممبران بلازميك تاع لوفوسيت. علاه؟ حنا قلنا بلي لا ممبران بلازميك لا ممبران فيتيلا هي اللي فيها لي سيت ريسبتور دو سبرماتوزويد. معناتها لو فات انه يدخل هنا يلحق لهنا السبرماتوزويد، حنا خلاص دخلنا صارت لا فيكونداسيون الاولى، ومن بعد جا نوتر سبرماتوزويد حاب يزيد يدخل، يقعد يصير ريسبتور لهنا يزيد يدخل. مي لو فات انه نديرو ان فيد لهنا، معناتها نزيدو هذوك لي زونزيم يكسروا لي ليزون اللي كاينين ما بين لا ممبران بلازميك و لا ممبران فيتيلا، معناتها يرجع كاين ان فيد ولا ان اسباس بعيد
يبعد شغل لا زون بيلوسيد على لا ممبران بلازميك، ما يقدرش يدخل السبرماتوزويد لا لوفول. باش هكذا نقدروا نبعدوا لو ماكس لي زوتر سبرماتوزويد، صح. ومن بعد واش عندنا تاني؟ عندنا كو هاد لي زونزيم واش يديروا يروحوا يخسروا لي ريسبتور اللي كاينين في لا ممبران فيتيلا. يا اخي قلنا هادو لي ريسبتور اللي كاينين هنا، هادوك لي زونزيم يزيدوا يروحوا يخسروا هادوك لي سيت ريسبتور باش ما يستقبلوش دي زوتر سبرماتوزويد، ياك. ومن بعد عندنا لي غاغ، هادو لي غاغ نعيط لهم لي غاغ باش نشفع لهم. المهم لي جي ا جي واش يديروا؟ ليبيري créer un gradient osmotique se traduisant par un appel d'eau. واش يدير؟ ما نقرا لكم في فرونسي باش نحبكم تفهموا. هاد الكاك واش يدير؟ جي ا جي يدير ان ابل دو، معناتها شغل يعيط للماء. كي يعيط للماء ترجع هاد لوفول تفلوطي، يرجع شغل كاين الماء ما بينها وما بين لا زون بيلوسيد باش تزيد تبعدها، داكوغ. ومن بعد عندنا لي باسكو حنا قلنا كاين ثلاثه، عندنا لي زونزيم لي جي ا جي وعندنا لي بروتيين دو ستركتور. لي بروتيين دو ستركتور واش يديروا اون موديفيكاسيون دو ممبرانير. هاد لي موديفيكاسيون ممبرانير كو هذيك لا زون بيلوسيد هاي اللي كيروحوا لي بروتيين ستركتور بروتيين، هذوك لي بروتيين دو ستركتور يروحوا يزيدوا ريجيديو شغل لا ممبران بلازميك تولي امبيرميابل بور لي سبرماتوزويد، معناتها ما تخليش لي سبرماتوزويد يجوزوا ولا يعبروا عليها، معناتها تولي شغل الحاجز ما بين اللوفوسيت و لا حاجز ما بين اللوفوسيت و لو سبرماتوزويد. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لا رياكسيون واش يصرا فيها. قلنا بلي هاد لا رياكسيون ندير لكم ان ريزومي. لا رياكسيون كورتيكال هي البلوكاج تارديف، فهمتوا؟ معناتها اون جينيرال كاين بور في لو بلوكاج دو لا بوليسبيرمي كاين دو بلوكاج، كاين بلوكاج تارديف. ندير لكم ان بتي ريزومي بور هاد لاكتيفاسيون دو لوف. يعني لو بروميير تيتر هو بلوكاج دو لا بوليسبيرمي. هاد لا بلوكاج دو لا بوليسبيرمي صراو دو بلوكاج. Premier blocage هو blocage de la précoce ou bien blocage rapide, d'accord. Le deuxième blocage هو le blocage tardif ou blocage définitif ou là le blocage lent اللي يدوم يطول. Le premier blocage هو que la membrane plasmique تولي dépolarisée. Le fait انه تصرى la piqûre spermatique يعني تصرى la pénétration des spermatozoïdes l'ovocyte 2 تولي active، ولو حاجه الاولى اللي يديرها هي لو بلوكاج رابيد. لو بلوكاج رابيد تاعها هو عباره عن زوال استقطاب تاع الغشاء الهيولي، معناتها تولي لا ممبران بلازميك ديبولاريزي، معناتها يولي اون انتري تاع تصرى اون انتري تاع الانا بلس vers l'intérieur de la cellule ou sortie de K+, vers l'extérieur où il sera une dépolarisation de la membrane plasmique où il تخلي les spermatozoïdes يبعدوا على la membrane plasmique. هذا le premier blocage. Le deuxième blocage هو le blocage tardif ou bien le blocage définitif ou bien le blocage lent. L'effet واش تصرى la réaction corticale. La réaction corticale هي عبارة عن libération de contenu تاع les granules corticaux. Les granules corticaux واش تطرح trois types تاع les constituants. عندنا les enzymes, les GAG ولا les GAG ou les protéines de structure. Les enzymes واش يديروا une destruction des liaisons intermembranaires اللي يكون ما بين la membrane plasmique et la membrane vétélin et destruction des sites de liaison les sites de liaison مع les sites récepteurs de spermatozoïdes اللي كاينين في la membrane vétélin تروح تخسرهم. ومن بعد لي كاع واش يعيطوا لابيل دو باش يكون لي هنايا شغل ان فيد ما بين لي دو ممبران اللي يعيطوا له فيد بيري فيتيلان. ومن بعد عندنا لي بروتيين دو ستركتور اللي صراو يديروا دي موديفيكاسيون ممبرانير لا زون بيلوسيد ولا لا ممبران فيتيلان وترجع ريجيد، معناتها ترجع شغل سوليد، ما تخليش لي ممبران بلازمي ما تخليش لي سبرماتوزويد يجوزوا عليها ولا يقدروا يعبروها، ترجع شغل حيط، شغل كيما نقول هكا باش تفهموها، حيط وتفصل ما بين لا لوفوسيت و لو سبرماتوزويد، ما تخليش يجوز عليها. هادو هما
لو بروميير الحاجه الاولى اللي تصرا في لاكتيفاسيون دو لوف هي لو بلوكاج دو لو سبرماتوزويد دو لا سبرمي دو لا بوليسبرمي. هذه هي الاولى. دوكا les conséquences générales mammifères et autres, à la destruction des sites récepteurs de spermatozoïdes, pas de reconnaissance, pas de fixation de spermatozoïdes de surnuméraire. هنا واش معناتها de spermatozoïdes surnuméraire؟ معناتها هنايا les spermatozoïdes le fait انه تصرا تكون كاينه ديستركسيون دي سيت ريسبتور دي سبرماتوزويد، معناتها ما تكونش كاينه ريكونيسونس تاع لي سبرماتوزويد، معناتها ما كاش فيكساسيون تاع لي سبرماتوزويد، معناتها ما حاش تكون كاينه نوتر بينيتراسيون بعد ما صارت البينيتراسيون الاولى خلاص ساب. هاي لي شي لي زورسون او شي لي زامفيبيان لي ميم لو فات نصرا هنايا لا بيكور هاي لي لا رونتري دو سبرماتوزويد يصرا هاي لي تصرا لو بلوكاج précoce معناتها rapide وما يصرا لو بلوكاج هاوليك لون هاوليك باردون اللي هو ليبراسيون دو كونتوني دي غرانول كورتيكو اللي هي رياكسيون كورتيكال يعيطوا لها رياكسيون كورتيكال. كي تصرا ليبراسيون يكون لي ليسباس بيريفيتيلان باش يبعد لي لا ممبران بلازمي لا ممبران فيتيلان على لا ممبران بلازميك تاع لوفوسيت ويكون لي ان كوش اون كوش هيالين يعيطوا لها هيالين. ومن بعد صرا بيان سور لي موديفيكاسيون ممبرانير هاهم لي كيما راكم تشوفوا هنا. شوفوا لا كيفاش كانت لا زومبيروسيت، شوفوا كيفاش ولات من بعد لا ممبران بعد لا فيكونداسيون رجعت بزاف ريجيد بعد رجعت سوليد ما تخليش لي سبرماتوزويد يجوزوا عليها. لي بروتيين دو ستركتور يديروا ديبو او نيفو دو لا ممبران فيتيلان هاوليك يديروا ممبران دو fécondation ou dire dépôt contre la membrane plasmique. Maintenant sur la membrane plasmique ils diront une couche et يعيطوا لها hyaline. هاد la couche يعيطوا لها hyaline هما هاد les protéines de structure هما اللي يكونوا هذيك لا كوش باش يزيدوا يديروا حاجز بينهم وما بين لي سبرماتوزويد باش يديروا un blocage définitif entre de la polyspermie. Donc عندنا la deuxième conséquence اللي هي l'achèvement de la méiose. خلاص سي بون دخل le spermatozoïde صرات لو بلوكاج دو لو بوليسبرمي معناتها خلاص حبسنا دخل واحد غلقنا على لوفول. هنا لا سيلول لو فات ما تصرا بينيتراسيون تدخل غير يدخل السبرماتوزويد. شوفوا واش يصرا يصرا كو هاي ليك لوفوسيت معناتها لو نوايو تاع لوفوسيت باسكو حنا قلنا بلي لوفوسيت بلوكي لوفوسيت 2 بلوكي اون ميتافاز 2 تكمل لا ميوز تاعها ترجع لي تعطيني النوايو النوايو يكمل كامل الميوز ما يولي ما يكونش بلوكي وتعطيني ليبراسيون ولا ديكلونشمون تاع لو دوزيام غلوبول بولير. سي بون هنا l'ovocyte 2 a achevé le méiose تاعها معناتها رجعت une ovule وليبيرات le globule polaire le deuxième globule polaire. نلحقوا l'amphimixie. l'amphimixie فيها 4 stades. le premier stade اللي هو le spermastère ou bien le monoastère. le deuxième stade c'est هو l'amphistère. le troisième stade هو le diastère. le quatrième stade c'est هو l'amphimixie. نبداو بلو بروميير ستاد اللي هو لو مونوastère ou bien le spermastère. formation du spermastère. le spermastère هو هذا يبدا يتشكل. لو spermastère هو الجسيم المركزي يبدا يتشكل à partir de centriole proximal mâle. في السبرماتوزويد لو كان ترجعوا للدرس تاع السبرماتوزويد معناتها غاميت مال لا فورماسيون دو غاميت فورماسيون دو غاميت مال لا برودكسيون دو غاميت مال تلقاو كو غاميت مال تحت النوايو كاين كاين سونتريول بروكسيمال كاين وكاين جوست تحتو كاين جوست تحت النوايو كاين لو سونتريول بروكسيمال مال سور مال باسكو راني في السبرماتوزويد يعني راني نهضر على السبرماتوزويد. كاين تحتو السونتريول بروكسيمال وكاين تحتو السونتريول ديستال. نجيب لكم ان ديسان باش تشوفوا باش تفهموا واش راني باش تفهموا ابري
وشنو هو هذا لاستير. هذا لو ديسان اللي راح نشرح لكم فيه. انا علاش حبيت نجيب لكم لو ديسان؟ حبيت نشرح لكم شنو هما لاستير وشنو هو لاستير. حبيت نشرح لكم باسكو كافو يطيح اون كيسيون تقول لكم بلي وشنو هو لوريجين تاع لاستير. لاستير هو الجسيم المركزي. بصح مين جا هذا الجسيم المركزي؟ واش قلنا حنا؟ هاي ديك حنا كي تصرا بينيتراسيون قلنا بلي يدخل بهاد لا فاصون، يدخل هكذا. كي يدخل كاين جوست تحتو كاين سونتريول بروكسيمال، ومن بعد لي تحتو كامل كاين سونتريول ديستال. هذا لو سونتريول ديستال سي بون يكون راح، باسكو حنا اللي يدخل غير النوايو و لو سونتريول بروكسيمال للسيتوبلازم تاع لوفول. داكوغ، معناتها هذا هو اللي راح يكون لي الجسيم المركزي في الهيولة تاع البويضة. فهمتوني؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني، باسكو فريمون راني نسيي لو ماكس كيفاش نبسط لكم، باسكو حبيت نعطيكم لوريجين تاع لاستير باش ما تكونوش مبهمين. باسكو لو فات خلاص قلنا بلي صرات لا بينيتراسيون، دخل السبرماتوزويد ودار هذاك لي زيتاب، لحقنا لونفيميكسي. لونفيميكسي الصاد الاول تاعها هو لو سبرماستير. لو سبرماستير علاش جبنا قلنا سبرماستير؟ باسكو علاش لاستير هذاك يجي اصلا من السبرماتوزويد، عباك قلنا سبرماستير. معناتها لو سونتريول بروكسيمال هو لوريجين تاع لو سبرماستير. لاستير يعيطولو استير. قلنا بلي لا فورماسيون دو سبرماستير، هاوليك لو سبرماستير اللي قلت لكم وين يجي من اصله، يعني من وين دو سبرماستير ابارتير دو سونتريول بروكسيمال مال اللي عرفنا وين راه لو سونتريول بروكسيمال اللي دخل مع النوايو تاع السبرماتوزويد مال. دوكا عندنا لي نوايو، ما نقولوش نقولوا لهم لي نوايو، باردون، نقولوا لهم لي برونوكليوس. لي برونوكليوس بور يعني واحد برونوكليوس، دو برونوكليي، الجمع بلا اس، باسكو هنا وقيل اللاتين ولا باش يستعملوا هذه اللغه. المهم لو برونوكليوس بور يعني نوايو وحده، لي دو نوايو معناتها برونوكليوس. انا نهضروا باش لي برونوكليي مال اي فيمال باش تفهموا لي مو. دوك احنا هنايا قلنا بلي subissant une rotation de 180 vers le centre de l'œuf. parce que علاش حنا قلنا بلي السبرماتوزويد كي يدخل هكذا، ومن بعد كي يدخل معناتها لو هاوليك هنا هذا هو لو سونتريول بروكسيمال. معناتها واش يصرا؟ يدير اون روتاسيون هكا، باش علاش لو سونتريول لاستير هذاك يولي مقابل لو برونوكليوس فيمال. داكوغ، جيسبر تكونوا فهمتوا. اون décondensation. هاوي سقساني كالعادة. اون décondensation، اسمحوا لي، اون décondensation. غلطة لا، عندي مقبل نسيت ننطقها صحيحة، مش تنطق لي صحيحة. المهم تكونوا فهمتوني. اون décondensation de l'ADN، معناتها كو l'ADN يكون كوندونسي، يكون متجمع، يكون متراكم، صار اون décondensation. يا ربي، décondensation. داكوغ، هذا واش يصرا décondensation تاع l'ADN et augmentation de volume des noyaux spermatiques. Proclius mâle et ovulaire و proclius femelle. معناتها عندنا لي نوايو سبرماتيك، قلنا بلي لو بروكليوس مال تصرا اون اوغمونطاسيون تاع فوليوم بيان سور، باسكو كي تصرا اون ديكوندونساسيون تاع لا دي ان سي اوفيسيالمون، باسكو شوفوا كان لا دي ان كان كوندونسي، معناتها كان متراكم، محكوم كوندونسي. ومن بعد كي صرا اون ديكوندونساسيون معناتها تفتح، سي اوفيسيال كو الفوليوم تاع لي نوايو يكبر. معناتها لو بروكلي باردون، سمحوا لي العيا ولا العيا، سمحوا لي. المهم برونوكليوس مال اي لو برونوكليوس فيمال يكبر، لي دو نوايو هذوما يكبروا. لاشوفمون دو لا دوزيام ديفيزيون ميوتيك دو نوايو فيمال، هنا كو خلاص صرا لا دوزيام ديفيزيون تاع ميوتيك تاع النوايو فيمال وتليبيري لو دوزيام غلوبول بولير.
دوكا عندنا لو دوزيام ستاد هو l'amphithéâtre. في هاد لو ستاد واش يصرا attraction par les fibres de spermastère des pronucléiers mâles et femelles au centre de l'œuf. معناتها هادو لاستير لو سبرماستير مازال يعيطوا له سبرماستير يدير دي فيبر. هاد لي فيبر يجبد les deux pronucléiers الجمع تاعهم pronucléiers mâle et femelle au centre de l'œuf. معناتها يجبدهم يحطهم في لو سونتر. et des doublements de لاستير. معناتها لاستير الجسم المركزي يدوبلا باسكو لازم يكون عندنا زوج جسيمين مركزيين معناتها يرجعوا دو زاستير. في لو troisième stade اللي هو لو diastère واش يصرا لو pronucléier mâle et femelle rapprochés au centre de l'œuf. خلاص سي بون زادو تلصقوا بيان او سونتر. وهذوك هامليك لي دو زاستير. شوفوا لي دو زاستير كانوا بعد الاول بين لي مال و فيمال ياك، ومن بعد واش يرجعوا في لي كوان ويزيدوا يرابروشيو les deux pronucléiers. Répartition des deux astères de part et d'autre de la zone de rapprochement constituant les deux pôles de premier faisceau métotique. معناتها هنا واش يصرا كو هادوما لي دو زاستير يرجعوا في لي كوتي، يبداو يدلناو في لي كوتي باش وعلاش يصرا لي يكونوا لي لو فيسو ميتوتيك. معناتها اللولي اصبر بالعربيه نسيت واش اسمه المغزل اللولبي اللي هو اللي راح يدير لنا لي ديفيزيون معناتها الانقسام الخيطي المتساوي باسكو هنا ميتوديك متساوي. وبهذا نكونوا لحقنا لو ديرني ستاد هي لانفيميكسي. نبدا مع لو شي لي زورسا وشي لي ماميفير. شي لي زورسا لي دو pronucléiers accolés fusionnent avec formation d'une enveloppe nucléaire commune et un noyau de fécondation. Ce stade est dit le syncaryon ou bien l'amphimexie. غنجيب لكم ستيلو باش نشرح لكم بيان صح. دوكا هنايا في هاد لو كا هنايا واش يصرا كو هنا يتفيزيوناو لي دو برونوكليي معناتها يتفيزيوناو لي دو نوايو لي دو برونوكليوس يتفيزيوناو ويشكلوا لونفلوب نوكليير والغلاف النووي كومون لونفلوب نوكليير كومون معناتها الغلاف النووي موحد ما بين لي دو برونوكليي. وهاد ويشكلوا لي ان نوايو دو فيكونداسيون معناتها يشكلوا لي نواه تاع الالقاح. سو ستاد اي دي يعيطوا له هاد الستاد يعيطوا له دو نون. عنده لو سانكاريون هكا النطق ولا يعيطوا له لانفيميكسي. الكوندونساسيون دو لا كروماتين دي دو برونوكليي اون كروموزوم. معناتها هنا يبدا يتشكلوا هذوك لي كروماتين تاع لي دو برونوكليي يرجعوا دي كروموزوم. اما chez les mammifères non واش يصرا les pronucléiers s'accolent mais leur enveloppe nucléaire ne fusionne pas. معناتها هنايا هذوك لي برونوكليي يتفيزيوناو صح هذوك لي دو برونوكليي معناتها لي برونوكليي لو برونوكليوس مال و لو برونوكليوس فيميل يتفيزيوناو مي ما يشكلوليش وما يفيزيونيوش l'enveloppe nucléaire. elles subissent un désintégration. معناتها كو يفيزيوني لي النواه بصح ما يشكليش الغلاف النووي. هذه واش حاب نقول. كوندونساسيون دو لا كروماتين اون تاع لي دو برونوكليي اون كروموزوم ثاني هنايا نفس الشيء. Le chromosome mâle et femelle disposent à l'équateur de fuseaux achromatique. stade métaphase. هنا وشنو هي لا ديفيرونس ما بين الماميفير و لي زورسون كو لي زورسون واش يروحوا يشكلوا لي لونفلوب نوكليير ويشكلوا لي نواه ومن بعد باش يعاودوا يدخلوا في
في لا ديفيزيون ميثوديك حنا هنا لا شي لي ماميفير لا ديريكتومون لو فات انه يتفوزيوناو لي برونوكليي ديريكتومون يبداو يتحطوا لي في الوسط، يتحطوا في ليكواتور دو فيسو اكروماتيك، ويبداو في لو ستاد ميتافاز، ويبدا ديك في لا ديفيزيون لا بروميير ديفيزيون دو لا سيغمونطاسيون. داكور، جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لو ديرنيي ستاد. يعيطولو لونفيميكسي. لي ريمانيمون ستركتورو هما لي شونجمون ستركتورو، معناتها التغييرات اللي يصراو في اللي يصراو في التركيب ولا التشكيله تاع شي لي زونفيبيان. تصرا هادو شي لي زونفيبيان. عندنا نقراوها حنا شي لي زونفيبيان. داكور، روتاسيون دورينتاسيون ولا يعيطولها روتاسيون ديكيليبراسيون. وش يصرا فيها؟ ديكولمون دي دو ممبران فيتيلين اي بلازميك. هاهي ليك هنا في الأ كانت لاصقين، في البي ديكولات. لو فات انها تديكولا تبدا لوف اللي داخل تتحرك. ليبيراسيون دو لوف فيكوندي دون ليسباس بيريفيتيلا. هاوليك ليسباس بيريفيتيلا تولي لوف ليبر لداخل. اورينتاسيون دو زيكوت سولون لي لوا دو بيزونتور. هنا واش معناتها هاد لو زيكوت واش حيولي؟ حيدي اون اورينتاسيون، معناتها يدي توجه، وهاد التوجه كيفاش يديه على حساب لي لوا تاع الثقل. واش يصرا يصرا كو الكوتي لو بول فيجيتاتيف هو الثقيل، باسكو هو اللي فيه لي ريزيرف، يروح vers le bas. اما لو كوتي لو بول انيمال يروح vers le haut. هاوليك لو كوتي فيجيتاتيف اللي فيه لي ريزيرف يروح vers le bas، و لو كوتي le pôle pardon ماشي le côté le pôle végétatif يروح vers le bas، و le pôle animal يروح vers le haut. هنايا باي ذا واي يعني هاد لورينتاسيون تحفظ بلي لو بول انيمال الفوق و لو بول فيجيتاتيف لتحت ابري لا فيكونداسيون. داكور، ابري واش عندنا دوزيام روتاسيون هي لا روتاسيون دو سيميتريزاسيون دو لوف فيكوندي. هنا واش يصرا؟ لو بيغمون سوبرفيسيال subit un mouvement de bascule 30 degrés. صح. premièrement واش حنقول لكم انا هنايا باش لازم تعرفوا بلي هنايا هذه مازال ما صراتلهاش لا بينيتراسيون تاع السبرماتوزويد. باردون ماشي بينيتراسيون تاع السبرماتوزويد، مازال ما صراتلهاش لا سيميتريزاسيون. داكور، هنا مازال ما تسيميتريزي مازالت لوف ماشي با انكور سيميتريزي. صح، ا اي بي. شوفوا الفو تاعها اون اكسترن، الفو اكسترن و اي اون كوب. كي تبدا تصرا لا سيميتريزي لا سيميتريزاسيون، واش تصرا؟ لو بيغمون سوبرفيسيال، هاد لو بيغمون سوبرفيسيال هاوليك هاد النوار هدايا يباسكولي 30 دوغري فيغ الكوتي تاع واش الكوتي اللي دخل فيه اللي صارت فيها لا بينيتراسيون دو سبرماتوزويد. هاي ليك لو بوين دونطري دو سبرماتوزويد دخل من هاد الكوتي. معناتها هاد البيغمون سوبرفيسيال يروح يبوجي فيغ لو كوتي اللي دخل فيه السبرماتوزويد واش بشحال يعني 30 دوغري. داكور، يروح يباسكولي من الكوتي اللي دخل فيه السبرماتوزويد. واش يكون لي؟ يعني يهبط منه ويطلع منه. صح، واش يشكل لي؟ كي يهبط منه يشكل لي يولي هذا لو كوتي فونترال، معناتها الكوتي اللي فيه الكرش، لو كوتي اللي فيه لو فونتر. اما وين طلع يشكل لي لو كوتي دورسال، ويشكل لي عندنا هنايا ان كرواسون غري. يعيطولو هذا الكرواسون غري كي يطلع شويه هذاك لو بيغمون سوبرفيسيال يشكل لي هذا لو كرواسون غري. هذاك لو كرواسون غري هي اون زون تولي تبان كلير، كانت دونس بصح تولي تبان كلير باسكو علاش؟ هذاك لو بيغمون شغل تحرك للفوق، بقاو دي بوين منه بصح الماجوريتي تاع البيغمون طلعت. صح، ومن بعد ديك هاد لو سبرماتوزويد كي يدخل ويروح يكون رايح للنوايو تاع الفمال، معناتها يكون رايح للنوايو باش يشكل لي نوايو فيكوندي، يدخل معاه دي بيغمون. هذاك لو بيغمون اللي يدخل شو هكا دي بوين يدخلهم معاه، شو هكا يسحب معاه شويه لو بيغمون هذاك سوبرفيسيال. كي يسحب معاه هذاك يشكل لي لو تران باردون لا تريني
سبرماتيك، هذا هو شغل المسار تاع السبرماتوزويد. وهذاك باردون الكرواسون غري قلت لكم هو اللي راح يشكل لو فوتور، يعني لو فوتور فاس دورسال، معناتها هو اللي راح يشكل لي لو كوت، ومن بعد هو اللي راح يشكل لي لو دو، معناتها الظهر. هنايا يشكل لي لو كوتي دورسال من جهه لو كرواسون غري، ومن جهه لو بيغمون، يعني وين هبط لو بيغمون، وين زعزع لو بيغمون هبط الكوتي هذا، يشكل لي لو كوتي فونترال. ابري واش حبيت نقول لكم، كاينه اون انفورماسيون جو سي با دوكا اذا داروها لكم او با، شتو لو بوين دونطري دو سبرماتوزويد، نتوما ما تشدوش فيها ياك، باسكو شغل الفاكولتاتيف هاد لانفورماسيون، حبيت برك ان شاء الله تفهموها، اذا فهمتوها خلاص تقعد في راسكم. راكو تشوفوا لو بوين هذايا تاع تاع لا رونطري تاع سبرماتوزويد، صح؟ و كي يجوز منا لهنا، كي يقطع هنا هكذا، هاو منا منا ما يبانش مليح، بصح منا كي نقطعوه باسكو هاي اللي كتدخلها تاع سبرماتوزويد من الكوتي الاخر، كي نقسموه هكذا، تقسمها هكذا، يقطع لي لوف الدو كوتي يفوتوكوبي لبعضهم، على بها يعطيني لا سيمتري بيلاتيرال. شي لي زونفيبيان، شي لي زونفيبيان كنت تروحوا تشوفوا عندهم الكوتي غوش الكوتي تاعهم مطابقين، علاه مطابقين كو عندهم هاد لاكس اللي من لو بوين دونطري تاع سبرماتوزويد ومتقاطع مع لاكس تاع البي ا، يعني معناتها البول انيمال والبول فيجيتاتيف، هاوليك هنا يعني ابي بري باش تفهموه، يقطع لي ولا شغل لي يقسم لي لوف اون دو، اللي يشكل لي لاكس ولا اللي يشكل لي لا سيمتري بيلاتيرال، صح؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوها. هذه هي لا روتاسيون دو سيمتريزاسيون تاع لوف. ندير لكم الريزومي، هاي خلاص نبدا الريزومي. شوفوا هاي ليك لو فو اكسترن، فو اون كوب قبل ما تصرا لا سيمتريزاسيون، صح؟ هاوليك كانت نورمال، عندنا لو بيغمون هذايا سوبرفيسيال، عندنا نوايو، عندنا لو بول فيجيتاتيف، لو بول انيمال، لكن والو كي تصرا لا سيمتريزاسيون، هاد لا روتاسيون دو سيمتريزاسيون صرا فيها روتاسيون. وشنو هو؟ كو لو بيغمون سوبرفيسيال bascule 30 degrés vers le côté اللي دخل فيه لو سبرماتوزويد، صح؟ هنا لو سبرماتوزويد دخل من هذا الكوتي، هاوليك هنا كي دخل من هذا الكوتي لو بيغمون هذا النوار، لو بيغمون سوبرفيسيال راح بوجا 30 دوغري في هذاك لو كوتي، صح؟ كي بوجا 30 دوغري في هذاك لو كوتي شكل لي واحد الكرواسون غري هنايا فيه ان بو دو بيغمون، ولا يعيطولو كرواسون غري ولا يعيطولو دي بيغمونتي، صح؟ هذا واش لازم تعرفوا تاني، لازم تعرفوا كو لو سبرماتوزويد كي يدخل من الكوتي هذا ويكون داخل يجوز على هاد البيغمون سوبرفيسيال، يدي معاه دي بيغمون هكا معاه، وهذاك الشغل اللي يديه شغل هكا كاين شغل هذاك البيغمون يلصق فيه ويجوزو معاه، هذاك شغل يتراصي به المسار ديالو، هذيك واش يعيطولها هذاك المسار اللي اسمو يعيطولو لا تريني سبرماتيك، داكوغ. واش تاني لازم تعرفوا كو هذاك عندنا واحد الخط اللي يجوز ما بين لو بوين دونطري دو سبرماتوزويد منا ويجوز على لو بي ا بي في، معناتها البول انيمال البول فيجيتال يجوز على لاكس تاع البول انيمال البول فيجيتال، كي يجوز هكذا يقسم لي لوف ولا يقسم لي الكرواسون غري اون دو، يقسمه لي هنايا دو كوتي دو مواتي مساويين، فهمتوني؟ واش يكون لي بيهم لي شغل يعطيني بها لا سيمتري بيلاتيرال، بها لي زونفيبيان عندهم سيمتري بيلاتيرال، عندهم كوتي غوش فوتوكوبي الكوتي دروات، علاه باسكو عندنا هذه عندنا سيمتري بيلاتيرال هكا، كوتي غوش وكوتي دروات سيمتري. واش تاني هضرنا نورمالمون قلت لكم كلش، هذه هي هذا هو واش كاينه في لا روتاسيون دو سيمتريزاسيون دو لوف فيكوندي، بيان سور فيكوندي، بيان سور هاد لي ديسون هادو هادي وهادي على حساب لو فو، دوكا هذا لو فو اكسترن معناتها راه نشوفوه من برا،
هذه الاولى. شدينا هذا الكوتي مع الاول كنا شدينا هكا اللوف هذه شديناها هكذا، وين نقدر نشوف الكرواسون غري في الكوتي، ومن بعد شديتها ودورتها باش نقدر نشوف الكرواسون غري فاس فاس. معناتها دوكا انا راني مقابله لو كوتي دورسال، هذا هو الكوتي دورسال، والكوتي اللي من اللور هو الكوتي فونترال. فهمتوا لي؟ لازم تكون عندكم ايماجيناسيون باش تقدروا تفهموا لي ديسان هذوما. دوك عندنا هنايا هذه لف رانا نشوفوها في الكوتي، انا نشوفها من الكوتي، والكوتي صبروا باش نقدر نجيب لكم صحيح. هذا كوتي فونترال، معناتها راني نشوفها من كوتي غوش. هذا الكوتي اللي راه مقابلني هو كوتي غوش، والكوتي اللي ملي كوتي دروات صح. ومن بعد دوكا كي نجيبها نقلبها هكا تولي مقابلتني بالكوتي دورسال. معناتها هذا الكوتي اللي راني نشوف فيه كوتي دورسال، والكوتي اللي من اللور هو الكوتي فونترال، معناتها اللي منا. دوكا هكا ليماجيناسيون لازم تكون كاينه. دوكا بما انه هنايا جبنا قلبناها هكا، انا منا كانت تقابلني بكوتي غوش، معناتها الكوتي غوش دار معاها منا كوتي دورسال، كوتي دورسال، كوتي دروات، وكوتي فونترال من جهه اللي ملهيك. وهنايا سي قطعناها، كي قطعناها هاوليك الغليسمون هذاك، شغل الغليسمون هذا 30 دوغري منا طلع 30 دوغري منا، معناتها هاوليك الكرواسون غري. هذا ما كان. نورمالمون تكونوا فهمتوا لا روتاسيون دو سيميتريزاسيون دو لوف. فيكوندي بيان سور، لازم نعاودها فيكوندي. لحقنا la troisième conséquence de la pénétration de spermatozoïdes les هما modification de l'activation respiratoire à l'activité respiratoire. معناتها كاينه تغيرات في النشاط التنفسي. لا سينتيز داديان اي لاكتيفاسيون دي ميتوز. معناتها خلاص دوكا ولات كاينه لا سينتيز داديان، معناتها لاديان يولي سينتيتيزا، و لاكتيفاسيون دي ميتوز معناتها لي ميتوز يولو كاينين، باسكو دوكا ندخلو خلاص كملنا لا فيكونداسيون. دوك باسكو خلاص دوكا هنايا واش يبداو لي ميتوز، تبدا المرحله شغل التمهيديه تاع la segmentation. Pas d'augmentation notable تاع السينتيز تاع الياغان، معناتها الياغان ما يتكاثرش بصفه ملحوظه، اما ما يعني ما يكبرش الحجم تاعو بصفه ملحوظه. ديكلونشمون دي سينتيز دو بروتيين بيان سور دوكا دخلنا لاديان، بما انه لا سينتيز لاديان بيان سور عندنا سينتيز دي بروتيين. ومن بعد لوتيليزاسيون دي ريزيرف بيان سور هذيك لوف كامل تولي توتيليزي لي ريزيرف اللي جابتهم معاها، باسكو هي لا فيمال مال خاليه قصدي لوف لو غاميت مال فيمال خاطلفت لي الهضره سمحوا لي. المهم لو غاميت فيمال هي اللي جابت معها بزاف لي ريزيرف، باسكو هي لا غروند شغل لا غروند سيلول هي الكبيره. ديزولي فريمون باين ولي لساني بزاف وسخ من الغالب. قلت لكم بلي ندير لي فيديو في الليل على بها راني نغلط ساعات نكون عيانه تالمو عيانه شغل لي مو يتلفولين ولي نخلط. ديزولي كون فوا مي الله غالب راني نسي لو ماكس باش نقدر ندير لكم لي فيديو، وكنت تعرفوا راني مع قرايتيتو هذا هو ليش الله ربي يقدرني باش نقدر نكمل معكم. المهم وين كنت لوتيليزاسيون دي ريزيرف. واش قصدهم بها هنا؟ باسكو علاش دوكا لف راهي بدات في النشاط، هذه لف جات دوكا فيكوندات خلاص رجعت فيكوندي رجعت عند زيغوت دوك يدخل في مرحله تاع سيغمونطاسيون هذه معناتها انقسامات. دوك هاد الانقسامات يحتاج لي ريزيرف، معناتها هاد لي ريزيرف تبدا توتيليزيهم باش تدخل في هذه المرحله. بهذه نكون كملنا لي كونسيكونس دو لا بينيتراسيون دو سبرماتوزويد. Conclusion, la fécondation a donc 4 effets principaux. عندها 4 effets principaux. Conclusion تاع واش؟ Conclusion de la fécondation en général. خلاص ما صارت لا fécondation كامل وشنو هما لي 4 effets تاع la fécondation. Elle réactive le métabolisme de l'œuf. معناتها تعاود ترجع لي لاكتيفاسيون، معناتها تعاود تاكتيفي لي لو ميتابوليزم دو لوف. معناتها كيفاش نقول بالعربيه ميتابوليزم؟ شو العمليه الايض تاع اللوف. ال ريستور لا ديبلويد، معناتها ابري لا فيكونداسيون لو فوش ولات لي رجعت لي ديبلويد، كانت ابلويد رجعت لي ديبلويد، كانوا دو غاميت مال غاميت فيميل، ومن بعد تيك ابري لا فيكونداسيون رجعت لي اوف فيكوندي او بيان زيغوت اللي رجع لي لا ديبلويدي.
elle détermine la symétrie bilatérale amphibien chez les amphibiens. هي اللي ترجع لي لا détermine ولا تعطيني la symétrie bilatérale. ومن بعد elle déclenche la dernière conclusion هي elle déclenche le début de développement de l'œuf en embryon. معناتها خلاص c'est bon. Après la fécondation يبدا le développement de l'œuf معناتها تبدا تتطور البويضة باش ترجع ليه ان امبريون باش ترجع ليه جنين. وبهذا نكونوا لحقنا لافين لا فيديو. ان شاء الله نكون فيتكم يا لو كان بشويه يعني كان بانفو ولا ديزانفورماسيون معليش المهم نكون فيتكم ان شاء الله يا ربي تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تدعوا لي ما تنساوش تدعمونا فريمون باسكو رانا في خطر لاشين تاعنا بالك تقدر تروح دعموا لاشين تاعنا سينو تروح لنا باسكو جي با باسكو عطاوني دو كونديسيون على الاول كيف فتحت لاشين كونديسيون بلي باش نلحق 1000 ابوني وباش نلحق 4000 اور فيزيوناج. انا ما لحقتهمش ما لحقتش 4000 اور فيزيوناج لحقت شرط واحد شرط دوزيام ما لحقتوش وكابابل ينحو لنا لاشين. سي يعني حبيتو تبقى لنا لاشين تاعنا يعني بارطاجيو كومونتيو و فريمون سيو لو ماكس شغل تدعمونا قد ما قدرتو باسكو فريمون تعبت على هاد لاشين وان شاء الله نكون فيتكم يالو كان بشويه. ما تنساوش تدعوا لنا باسكو لا فريمون هذا واش نحتاج. دعوا لي وربي يوفقكم ان شاء الله. نقول لكم ما تعياوش وما بقى لكمش قد اللي فات وربي يوفق ان شاء الله. اترككم في رعاية الله وحفظه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمه الله. نسيت حاجه ما قلت لكمش. انا عبالي بلي غلطت بزاف في لا برونونسياسيون وبيان في الكلام عذروني باسكو راني بيان سور راني انسان نغلط. والمهم انا المهم الصحه عندي ما نكونش غلطتكم لي زانفورماسيون. اما في النطق اما في الكلام اما في الكتيبه ما يهمش. انا الصحه عندي انه لي زانفورماسيون اللي راني نمدهم يكونوا صحاح. اما في النطق في الاخر جو با فرونسيز وما رانيش ملهيك باش نهضر كل حاجه صحيحه وما رانيش معصومه من الخطا. نقدر نغلط. هذا واش كنت حابه نقول لكم. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.